السلام عليكم. بغيت نشارك معكم اليوم هاد لاستيك ديال السروال، كيفاش ناخذ المقاس ديال لاستيك ديال السروال. عندنا الدورة ديال الحزام ما كنزيدو عليها حتى لا سنتيمتر لا والو، ما كنزيدوش عليها سنتيمتر ديال الخياطة. يعني الدورة ديال الحزام كنقسموها على 3، داكشي اللي كيخرج كنقسموها على 3، يعني كنحيدو واحد الجزء وكنديرو جزئين. يعني الا قسمنا، الا كانت عندنا الدورة فيها 90 سنتيم مثلا، الا كانت عندنا الدورة مثلا فيها 90 سنتيم كنحيدو منها 30 وكتبقى 60 سنتيم. يعني هذيك 60 سنتيم هي المقاس ديال الحزام، بغض النظر عن الحزام. يعني الحزام حنا كنكونوا زايدين فيه سنتيمات ديال الخياطة، يعني السروال كنكونوا زايدين فيه سنتيمات ديال الخياطة. يعني مثلا يعني الحساب ديال لاستيك، يعني كنكونوا زايدين واحد 10 سنتيم ولا 7 سنتيم مثلا، اللي كنكونوا زايدين في العبار ديال الدورة، في العبار ديال الربع ديال الحزام. ولاستيك ما كنكونوش زايدين فيه، سنتيمات الخياطة. يعني كنديروا ثلثين ديال الدورة ديال الحزام اللي كنديروا في هاد لاستيك هذا، باش كيجينا بالقياس اللي بهذا الشكل هذا.